سلام سلام غاليتي، واش راكم؟ راكم مليح؟ ان شاء الله كامل تكونوا مليح. البنات، اليوم جبت لكم صابلي بالشوكولا البنات، كاقتراح لعيد الفطر المبارك. البنات، هذا صابلي يخرج présentable، الشكل تاعو بزاف جميل، يخرج يدوب في الفم. درت لكم بواحد الكريمة بزاف بنينه. لا عجبتكم الوصفة حبيباتي، تبعوا معايا la vidéo باه تعرفوا مراحل تحضير الوصفة وفرجه ممتعة. نبداو حبيباتي الغاليات بالمقادير. ما تنساوش البنات صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا صلى الله عليه وسلم. هنا واش نسحقوا؟ عندي 250 غرام مارغرين، عندي كاس sucre glace، كاس مايزينا، 3 صفار بيض، والفرينه باش تطمبوا العجينه، وملعقتين كاكاو بني. هنا في ال récipient حطيت 250 غرام مارغرين مع كاس sucre glace. انا نقصت منه اصبع، ما نحبش الحلاوة بزاف. على بالكم كريمة فيها شوكولا، الكريمة فيها السكر شوكولا وكامل، c'est pour ça نحاولوا نقصوا في السكريات. نخلط هذيك 250 غرام تاع المارغرين مع كاس سكر ناعم، تخلطوا هكذا bien بال batteur. اللي ما عندهاش batteur تخلط بال fouet، ما كان حتى مشكل. دوكا نديرو 3 صفار بيض. انا هذه هي la pâte sablée راني معتمدتها، عندي واحد 20 سنة واني معتمدة نفس الوصفه، تخرج ولا اروع. ندير 3 صفار بيض ونخلط كما راكم تشوفوا حبيباتي. هكذا البنات تخلطوا هكذا bien. كما قلت لكم، اللي ما عندهاش batteur تخلط بالملعقه، ما كان حتى مشكل. ومن بعد البنات، هنايا درت اضافه، تحبوا ديروها تحبوا ما ديروهاش. انا درت 3 ملاعق بندق محمص او مطحون، تحبوا قلت لكم ديروها تحبوا ما ديروهاش، مع ملعقتين كاكاو بني، وتعاودوا تخلطوا هكذا. تقدروا ديروا كاوكاو محمص ومطحون، لوز محمص ومطحون، ولا جوز البنات، جوز تخرج بزاف بنينه. كيما تحبوا، ولا اللي ما عندها كاوكاو، ما عندها اي نوع من المكسرات، ما دير حتى حاجة. ومن بعد نديرو الكاس تاع la maïzena، ملعقة خميره كيميائية مع ملعقة la vanille ونخلطوه. الخميره الكيميائية ديروا ملعقة صغيرة كامل، هذيك اللي نديرو بها café noir، هذيك هي ديروها خميره كيميائية باش ما يتبدلش الشكل تاع الصابلي ديالكم. وديروا الفرينة وطموا البنات حتى تولي لكم عجينه طرية. ما تيبسوش العجينه، surtout رانا دايرين لها الكاكاو. تنشف البنات العجينة اللي نديروا لها الكاكاو، ما تنشفوش العجينه. ولا en cas où نشفتوا العجينه، كاين الحل البنات، ديروا لها ملعقة مارغرين، تعاود ترجع لكم la pâte كيما كانت. ومن بعد تخلطوا هكذا كيما راكم تشوفوا. هذه الكمية اللي مديتها لكم تاع 250 غرام تخرج لكم على حسب ال moule، كيما هذا ال moule تاع ال ovale تخرج لكم حتى 30 حبه، ça dépend على حسب ال moule اللي خدمتو به. لحقتوا لهذه المرحلة حبيباتي، عجبكم la vidéo، ما تنسونيش حبيباتي commentaire شباب كيما نتوما او like للفيديو. اللي ما كيش مشتركة في القناة نقول لك حبيبتي واش راكي تستناي؟ اشتركي في القناة باش يلحقك غير جديد ان شاء الله. ودوكا نبدا نفتح في العجينه. ها هو ال moule اللي استعملته. انا جبت هنايا ورق papier cuisson، ورق الطبخ، ونفتح العجينه. تقدروا ديروا un sachet. تكونوا شعلتوا الفرن درجه حرارة 180 درجه. انا مديت لكم الطريقة تاع الصابلي وكامل، والديكور يقعد اختياري، كل وحده ديكوري كيما تحب. كيما هذا الصابلي يوالم جميع المناسبات، عيد، عرس، سابع. على بالنا بلي كاين بزاف المناسبات، surtout كاين مور العيد كاين بزاف العراس وكامل. هذا الصابلي تقدري تعتمديه في اي مناسبة عندك. جبت لكم صابلي نديروه في كامل المناسبات. ومن بعد طبعوا بهذا الطابع. العجينة ما ديروها رقيقه بزاف، ما ديروها خشينه بزاف. دوك نوريكم القوام ديالها كيفاش يكون. طبعوا كامل العجينة اللي تبقى نديروها هكذا، نحطوها وحده فوق وحده، ومن بعد تبداو تنحوا في الصابلي ديالكم بال papier cuisson باش ما يتبدلش الشكل ديالو. هاي لك، شوفوا لي السمك تاع الصابلي ديالنا. تحطوه في الصينية ديالكم. كما قلت لكم، كي طيبوه في الفرن على درجه حرارة 180 درجه، ردوا بالكم ما تحمروش بزاف، parce que فيه الكاكاو كامل، ما يبان لكمش est-ce que حمار ولا لا. لا، انتم غير ينشف تنحيوه هكذا البنات، حتى نكملوا كامل الكمية بنفس الطريقه. هاي لك، يعني بقات لي الحبة الاخرى كامل. هاوليك الصابلي في الصينية. دوكا نبداو نديرو في الكريمة. هنا عندي 250 غرام مارغرين، كاس ناقص اصبع تاع السكر ناعم. حندير الكريمة بالشوكولاته اختيني هكا، بعد تخلطو bien. هذه كريمة بزاف بنينه، كل عام نديرها وما نستغناش عليها، نحبها بزاف. درت لكم في الفيديو اللي فات الكريمة تاع بال Bueno، chocolat tartiné Bueno، وهذه المرة بدلت لكم الموديل تاع الكريمة. هكذا تخلطوا bien حتى تطلع لكم هذيك كريمة الزبدة، ومن بعد تضيفوا لها la vanille وتخلطوا، ومن بعد تضيفوا لها ال chocolat tartiné. انا chocolat tartiné نتوما ديروا لها حتى 4 ملاعق، انا ندير ونشوف، انا ندير وندوقها ونشوف حتى تولي لي فيها بنة الشوكولا باش نحبس. هكذا درت هكذا، بعد نعاود نخلط وندوقها ونشوف est-ce que نزيد ولا لا. لا نتوما ديروا حوالي 4 ملاعق الى 5 ملاعق، شوفوها est-ce que راهي منكهه بال chocolat tartiné ولا لا. لا لازم كي تذوقوها تلقاوها باللي راهي معطره بال chocolat tartiné. هاينيك كصاي حبست ال batteur، وهاوليك الصابلي ديالي بعد ما طاب. هنايا درت عندي هنايا Caprice وعندي الكريمة اللي درناها، درتهم في une poche. لازم تستخدموا la poche، تساعدكم بزاف في الخدمة في العمل. هكذا نديرو كامل هكذا صاير داير، ومن بعد ديروا هذاك ال Caprice في الوسط. وتقدروا هنايا ديروا مكسرات، ولا عندكم تقدروا ديروا لوز، جوز، واش عندكم مكسرات، noisettes اللي هو البندق. البندق برك تحمصوه شوية. انا ما درت حتى حاجة، درتهم هكذاك وجو بزاف بنان هكذا. ومن بعد نديرو الطبقة الفوقانيه هكذا، ومن بعد تسقوهم كامل على الاطراف. شوفوا احنا كي نديرو هكذا، نديرو كريمة الزبدة وكامل، ما نقدروش نخلو الصابلي هكذا، non، لازم نسقموه كامل على الحواف باش الشكل ديالو كي نديرو له الشوكولا يخرج جميل. نسقموه كامل هكذا، تحكموا الباطه تاع كريمة الزبدة اللي خدمتو بها، تسقموا كامل الحبات ديالكم حتى يولوا لكم هكا، وبعد تديروهم في الثلاجة ولا في المجمد قد ما يجمدوا لكم باش نقدروا نقلاسيوهم باش ما يخسرش الشكل ديالهم. هنا جبت شوكولا بالحليب، استعملت هنا 200 غرام، 200 غرام ديروا لها 4 ملاعق زيت.